بسم الله والحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الأخوات السلام في الله، عليكم السلام ورحمة عليكم الله. ورحمة الله تعالى وبركاته. لومي أبتي كتاب النذور نذري. نذري مالت انتهي مالت تعريفناتو كم تتحفظ له رأيوه انتهي لنا له النذور جمع نذر. نذور كنا بالكلنا جمع نذر. نذر في اللغة الوعد بخير أو شر. وعد مقباري خير يكون شر يكون إذا قلب قالك ترجم كله أبقى أمك لحد نذر غيره ممكن خير كهون خل ممكن شر كهون خل. طيب أبشر أخي وشرعا الوعد بخير خاصة. أبشرعي نذر خنا بالحكنا بشرعي نخيرك تقبر نذر مقباري أبقى أمك أبلقى نخير خون شر خون حجي نحنا فقه سلنا علم زلنا بنا شرعي الرائية نذر كنا بالكلنا نخير كتقبر نخير صراح لك تنذر تقبر يسو أب نذر زبهل اتشر وصي وأب شرعي لمنتي نشر لك نذر تقبر أتوا يكون نبتي نذرنا شريعة. والنذر في اصطلاح الفقهاء كينتاي لهم يجلسون تنذري التزام قربة غير واجبة في الشرع. واجب زي نبركة نجر، واجب زي كون نجر طاعات قربة مالت طاعنا يا ربي مو واجب زي كونه السها كتلتزم له يعني خقبر إلك قال كتأتو زي نزر بحال نمنتايو اتواجب زخنا نجرك متصنايو نزري وغير كاي غير كان ولا حنتي يقولون صلاة 5 أوقات كسجدي لك نزري يلا نمنتاي واجبي أصلا ولا بلا يتبل كسجدنيها واجب كاي. لكن واجب زي نبر نجر طاعة زخنا نجر كجبر لك كتلتزم إذا أنت يمس فرد زي كونه نجر نعها فرد زي خونه كله مالت إذا إتي بفقهاء الالتزام قربة يعني طاعة غير واجبة، واجبة زي كانت في الشرع مطلقا أو معلقا على شيء. وي بنس زخونه نجر تحسكا نزر تقبر ويكا بزي نجر أو خلها مطلق كتصومي اللي كان نزر المقوى أنت معلق كام زد حركوينو خمسة خقبر يلك تعليق زي مسكال نجر تحسكا مالتي مسكال نجر أنت قلت لك كتني تخلها نزر تقبر كلها مالتي حج خلت عينة ترينا لنا تنزر مطلق هون خل تنزر معلق هون خل مالتنا إيه بالزرار بزي. أدلة تشريع النذر هم فقد جو نزر تقبر بشريعنا أصلا تنزري شريعنا يتبقى قداموت قدمينا نيزنبورو يو شريعة أبني ديننا يكون شرعنا احنا يكون أصلا تي نزري كاب شرعنا يكون كافتمنا يقدمينا زنبورو شرعي يخون دا أنبر عند حرد نزري تغير كا بأنا هأخل كل يكون كاب شرعنا يكون جان كأخل كل كأيكون بانا نذي كل زي مخانو فقد مخانو دليل زخاننا يدل على مشروعية النذر ولزوم الوفاء به. تي نذري يعني مشروع مخانو فقد مخانو نذر تغير كها بتي نذر زقبر كها قال كذا أتخايو كتفتسم وفاء تقبر كها دليل ناتو هب قرآن كاب سنة لنا مالت. فأما القرآن كالقرآن فقول الله عز وجل في صفات الأبرار تيوم أبرار يعني تيوم نيربي باروت أبرار زياتهم كافت صفاناتهم حد انتايو يوفون بالنذر دحر قال أتيهم تقالهم يمالؤوا ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
لذلك هابز انت يتردينا التنزر فقود كوينس نزر غيرو خا بتنزر ناتو قالوا بزاعته عند حداتي قالوا زخبر وفاء غيرو وفي خوينو زي ربني يدوا القرآن يوفون بالنذر ويخافون توم يوم القيامة زفرحوا حماق معلتي شر مستطير زخونة معلتي زي ربي مدحوهم معناه تي نزر غير كاب نزرخا من ملأت قال زعت خايم مفصام زي فقد مخانيو زرد أنا مالتي وقوله تبارك وتعالى وليوفوا نذورهم نزر اندحر غيرهم تي نزرناتهم بو يعني يمالو تزغب تي نزرناتهم يقبروا مالتي وأما السنة فقوله عليه الصلاة والسلام أب سنة الدليل فيما رواه البخاري إمام بخاري الزوريو حجي تقالي نطري يعني في كتاب الإيمان والنذر باب النذر في الطاعة رقم كذا سهم بعلهم قروة عن عائشة رضي الله عنها ستنا عشر بردي لنتايلا عن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي زوريو من نذر أن يطيع الله فليطيعه ربي خطايا علو نذر زقبر يطايعه ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه معصيه قبر له نذر زقبر قال معصيه يقبر نذر غير امون يقدد معصيه قبر يقولون كقد فلو اصلا تجيغا ايتو زربا قال اي جيغا خاخي وسخلو الى امو خغور خيبل يقدف وقوله صلى الله عليه وسلم في الذين لا يوفون بنذورهم تيوم قال اتيو قالهم زي مالو سبا انتاي له الرسول قال يصمم ان بعدكم احرقهم زي ما تقول له السبات اقواما من سحابة امزلوهم ان بعدكم اقواما يخونون ولا يؤتمنون أمانة زي بلهم بجك خيانة بر أمانة زي بلهم سواتكم وطيهم ويشهدون ولا يستشهدون يعني بعلمكم مسكرون بر نمسكرنا زي نمسكرنا زي بقوا يشهدون ولا يستشهدون هم مسكروا زي فكر لهم سواتكم وطيهم وينظرون ولا يوفون قال آتيهم نزر غيرهم قالوا زي فتصموا زي مالو ويظهر فيهم السمن رقدي كرئنا وقتهم دحر سحابة زماتو ها رقدي كرقدي أم كجدشي أم إزيو رواه البخاري طيب أزي أم أنت تذكر له إمام مسلم منوري أم له في فضائل الصحابة رضي الله عنهم فضل الصحابة ثم الذين يلونهم صحابة بدحر أم زماتو سبات أفتي كتاب إمام مسلم بخم باب غير ملو عن عمران بن حسين رضي الله عنهما يظهر فيهم السمن يرقدوا انت سبب مرقدي أم أي بسبب كثرة المآكل ما شاء الله طعمي يعني خيرات بالعب بمزاح مع الخلود إلى الراحة كذلك متشط بالعي متشط وترك الجهاد جهاد بمقداف يعني كل نقراتهم أب بالعي أمستي أبراحة زنبل سبات قوني أم كالك وقيل معناه إلى كافتي معناه ناتو خايلم عن كناية عن التفاخر بمتاع الدنيا كم دحرات زمصو بمنتاع مزودا دارو بني الدنيا نقر زبلعنا ستنا ها بتي زلوم مشت بوي ام زودا دارو نمالتي لا على كل حال تقندي زلو كموت يوم سبت وفاء زي بلهم قالهم زي فتصموا قالهم زي مالو إلهم زو طلبوا مالتي زيهم طلاماتهم طيب الحين
كابزن تيتردينا فقد مهاني تنذري فقد مهانو دحر غيرك يا خا ها اي تتلم كمتي بعلها زات خايت نغرتي وصايو مالتي انت خونه اي تؤتو او انت زي اتخا محش لكن كاب اتخايو كتمالو لك تنذرها فتصم لك مالك حجي حكمنا تخمصنا حكم النذر طبعا دائما فقهي فقه انت يزعلمك حلال حرام يزعلمك ولذلك الأحكام الودعية دائما فقهي هذا نجر وي حلال يخبلكاي وي حرام يخبلكاي وي مستحب فتوك يخبلكاي وي مكروه تصلو يخبلكاي وي كأم مباح يخبلكاي لا أتوا يكونن غير كان ما يفرق مباح مالته الشيء تلذي دائما بكل نجر حمشت حكم إذا لنا كم حمشت زي وصائية بالنان حجي نذري انتهي حكمناته وخنا بلينا إن النذر مشروع أول فقد لنا وهو نوع القربات كافتي أنواع القربات حدئي ولذلك قال الفقهاء كابزة تبقيسهم فقهاء انتيلهم إنه لا يصح من الكافر كافر نذر التقواري صحيح يكون لأنه السوق قربات يقولون كافر يعني طاعة قبر أي فقدني دحر لا إله إلا الله محمد رسول الله إلا اسلمنا زي أتوي انت قبر كله مقبول يكون انه انت تصوم انت سجد ولا شيء قدم الشهادتين قدم بدين مؤتاه سلازي قربات سلازخونه نبرب زقربك طاعات سلازخونه كاب كافر قبول يكون النذري إلا حجبها تصير زربا نزبلنا زفرس إلا أن الأفضل قلت زبلت انتأيو أن يباشر الإنسان القربة التي يريدها بدون أن يلزم نفسه بها تزبلت انتأ لا تدلي نقر صدقات ديا ها أي نوع من أنواع الخير كتقبرة تدلي صيام ديو أيا كان بعلها قبره نفسها كيلزمك نفسها كيلزمك قبره تزبلت بدون أن يلزم بها نفسه بها ويجعلها عليه نذرا ناب نفسها فردي تقبره دحر نذر غيرك فرد زي نبر نقر فرد خينتك انت قد شكا كان ربي زي فرد لك أخلاقين ربي زي فرد لك عمليت كان نفسها فردي أي توسط تازبلت يعني بزي نذري قبر زي حنت مسألة مهمة جدا فالصدقة التي يتقرب بها الإنسان إلى الله سبحانه وتعالى اختيارا أفضل من الصدقة التي يلتزمها نذرا حجي خلت نقرأ لنا حدا سبك صدقي مثلا صدقة زخونة عين الصدقة نذر غيرو تتصدق نذر خي قبرن تتصدق نفس المبلغ نفس الشيء اتاب بزي نذري زوصة صدقة كافتا نذر غيرو زوصة تبلز إذا تبلز مبليهم سبب له ليش وذلك ودليل ذلك ما رواه البخاري إمام بخاري زوريو في كتاب القدر أنه صلى الله عليه وسلم نهى عن النذر رسول صلى الله عليه وسلم نذري تقبري لهم كالكلام وقال إنه لا يرد شيئا منهم زعر يلكا ويزمل سلكا نقر يلا انتي نذر مقبار كاسي زمتع لك تقمي يلا نذر سلز قبار كاس زمالا لك نذر سلز قبار كاس حاجة تركب يخا ويكاب تفرحو تخلق لخا مالتا يكونن إنما يستخرج به من البخيل قل كافت بخيل بنذر إذا ركب تبخيل كوت جنزب سلزي فتو خير كجبر سلزي فتو نسأل الله كبخ بربي أنا إذا خمسة عين الزين نذر التجبرة حجي زين هيقدن كجبري وخوت سيو
اتي خيرنيا اتي سخي على طول خير تقبر الزقن قال نقر تشقره قال نقر حاجة تهلوه زبخيل تيقبر ربي دحر زي أجير ليش صدقة خبطي من تيدا الصخي قبر كذي وصخا بخي لا يوتصل سلزخنة الجقن فرد سلزخنة غصبا عنه خوصاي مالك إنما يستخرج به من البخيل كافت بخيل بخوم يزوت تجنزب نيت بخيل بخمز يزرك أي إن النذور المعلقة لا تغير من قضاء الله شيئا أتي تعليق غيرك ربي خمسة تغير ليس خمسة خبري ودي تمثيل لي حمومي تحوي لي حجي حمومي تحوي لي صدقة بقع حريدي صدق إلك حجي ربي زي السمع حجي حمومك حوي الكدي أيكونن او زنزر غير لما وبقع كحرس لزغنه حجي زي مريض كحوي له لا ويودو دنجيو مغشا تمصلي لا نمنتاي اذا نزرت تقبر زلها والحنتي لو تامثل كفت قدانا يا ربي نفتي ربي زختو نجر زقير الكان نجر يولون دعاء يتقب نظر لا يغير شيء إن النذور المعلقة لا تغير من قضاء الله شيئا هو ليس إلا وسيلة يلزم بها البخيل نفسه بالإنفاق والصدقة البخيل لنفسه بعلو زوج بلانا قريم بر التنازرناتو افتقدأنا يا ربي صغيرنا قريب لكن كابكم قبا صدقة غير كدعاء تقبر محبك حويلك صدقة غير كدعاء تقبر ما انت يا ربي حاجة خبك السبلت بزي نزري تقبر يبلتك لعلمه أنها لو لم تصبح واجبة عليه بالنذر والالتزام فإنه لن يستطيع أن يتغلب على نفسه على إخراجها تبخل نذر غيره نفسه مس وجبته دائما بر زوت بزي كم عينت نفسي تقبر لنا تصدق خير كقبر بخيل ربي بخلاء يقبرنا يا ربي إن شاء الله كلنا أسخياء ربي خم يقبرنا سلذي رسول كالكيلو من نهي غيرهم من منتاي اتي ناذري صغيرة نقريب لكن صبق إنما نتبخيل على الأقل كم غيرون نفسه تتقامه ما شاء الله أوتي زي فلت ما شاء الله محمد يندحر حويلي بقع حريدين صدقان مساكين كبيلو ما شاء الله صدقة مساكين غيره كاب بخيل صدقة ترغيبه تتقيمه مالت التبخيل مالت بخمسة عينه ذي بزعبة تي مشروعية فقد مخانو فلتنا مالتي بكتاب بسنن فلتنا حجي حد شرستي أنواع النذر تي كندي عينة نذر لنا ينقسم النذر إلى ثلاثة أنواع تي نذري أبسلست عينتي مكال النوع الأول نذر اللجاج اللجاج إزخاء لجاج مالتنا خصومة مالتنا نذر له ما بقسي بأسي زخنة ربع فينا وهو ما يقع حال الخصومة بأس زمصو نذر له مثلا بسائق من الغضب بأس يركب حدث يغضب كأنه يقول أثناء خصومته مثلا أفتي مستبأسة إن كلمت فلانا فلله علي صيام الشهر نزي سبزي تتزاري بيه أي زاربني مالتك أنت تزاري بيس ورحي إذا تصومي نزر غيره إذي انتهي شبه بنايو
ما بقسي أرئنا شمه بنايو نذر اللجاج لهم نذر اللجاج خصومة ما بقسي بأس الزخاني زي حدا عينة نذر لنا مالت كبقدب تبقسو والله انت هبيه والله تغيرلو والله تخيديو والله تريئيو كم أوتات عينة. النوع الثاني كالأي عينتك نذر المجازة أي المكافأة، وهو أن يعلق التزامه بقربة ما على حصول غرض للناظر. حاجة نيراتو حاجة أخرى كله زقبرانا قارزي مكافأة نتا صبغتي زرخبس نعاء جزاء زخفل الله نزري هذه دون أن يكون مدفوعا إلى ذلك بخصومة كبأس تبقس زي كونس حد زدليو نجر حاجة مسرخبه زقبرو نزري خصومة أو اللجاج حد عينتي، وذلك كأن يقول إن شفى الله مريضي فلله علي أن أتصدق بشاة. إذا حموميت راح يحوي اللي ينبر فلله علي خلاص لنفسه واجب يروع أن أتصدق بشاة، يعني صدقة حرديل بقيا ويتل زي نذر المجازة لنا أول نذر اللجاج لنا خلقك نذر المجازة لنا. النوع الثالث النذر المطلق زخا مطلق يعني لا كابتيكون لا خبتيكون مطلق مثلا وهو يلتزم قربة ما دخول عينة قربة لله تعالى دون تعليق على حصول غرض له بدون زي الترخيبة خيبلس حدا نقر خيرك قبر يلو نفسه ألزمه دون دفع خصومة بأسي يكون أنه أبصحه أو غضب يكون أنه أبصحه بأن يقول لله علي صيام يوم الخميس لله علي يوم الخميس كتصومي لله علي له خلاص تا يوم الخميس مصام سنة حجقن نعو نزر سلزاته فرد خيناته قديته سلزي زي كم يقرنا فلينا يخفتن كلته لا كب كورة يتبقسه ولا ون مسكال نقرا يتحزن كم تتخينو خصومي بلن بس لله عليه صيام يوم الخميس إلو زي نزر المطلق نبلو مطلق مالت يعني مسكال نقر يعني زي تتحزه مطلق لنا يوم. ويسمى كل من النوعين الثاني والثالث حجي سلسة عينة لنا أنا مجمرة اللجاج لنا زي أوصيخا تخلقيتي نزر المجازة ونزر المطلق كلتي أنتن كالعتن كلتي انتاي شمال لون نذر المتبرر بير صبغ مقواري إذن كلتها يعني اتي نزر زقبر زلو صبغ صرح نيتو زقبر ويسمى ذلك متبرر له نمنتاي إذا تباهيلو لأن الناظر تنزر زقبر زلو طلب به البر صبغ كقبر ينيتو للتقرب إلى الله تعالى والتقرب إلى الله تعالى نابر بقرب من انتي خلاص حجزي وديناها أحكام كل نوع من أنواع النذر حجي إذا سلست حجي تعريفنا قرن انتهي مالته مخانئنا فلت نمبر حكمنا فلت نانس حجي حكمنا كله سلست عينة لنا نفس وكفة انتهي حكم مالت انتهي ترتيب زلو زيز قبر السبس انتهي اللوان مالت. أما النوع الأول وهو نذر اللجاج أنا مجمرة فحكمه أن المعلق عليه إذا وقع وجب على الناظر إنجاز ما التزمه. طيب مش ده اتي ناي قدب ويلجاج ناي بأسي اتي شرط زقبور نقر ندحر ترخي معلق ندحر غيره وجب على الناظر
إنجاز ما التزمه. مثلا والله زي الزاربو تتزاربه ورح حط صومي إيلو خلاص فلتنا حجس حوين ديو بعلو فلت كم يجيرو قرصه زاربه إيلو خلاص تزاربه الجمس تزاربه اتاق ورح حط صومي زبالة نجر كجبر رأيح تحان متشب كمو قررات ورح مصام تحش أصله قبل يقبو نيرو لكن الحجي إتا قال زأت وانا قر كفت سمالو أنا مالك. طيب أو إخراج كفارة يمين يختار واحدة منهما لأن هذا النوع يشبه النذر من جانب كونه التزاما ويشبه اليمين من جانب كونه وسيلة امتناع عن أمر. حجي زي نذر اللجاج مستي زي حلف صومون زي تعلمنا يوم الأيمان زي تغير إلو محيلو حجي لازم ورحد يخصوم ورح تصوم زي أصلا يوفون بالنذر لكن زي نذر زي مستا الأيمان مستا يمين تبع هالدرس إذا حلفتنا تبع مساسلة ولذلك وي ورح تصومي ورح أي صومن كأنت تخبريو وي باريخ أتقيو وي عصرت مساكين كبلعي وي عصرت مساكين كخدنيو زخا أنت أيو بمرجع أيو حدا خلته بالترتيب يكونن قدم باريا تزي رخبك تخدن تزي كدنك تصوم تبلع تزي بلعك 3 معلت تصوم حجي بترتيب يكونن انت هدا تباريا زبحال حجي يبلنا لكن انتايو وي 10 مساكين يبلع تدليو 10 مساكين يخدن اي بلع كبلع اي كإل كخدن اي كإل بس نزرخ قبرت راح يزخل السبز ها 3 معلت تصوم عجيب هذه كورح هنا ب3 معلت بتسيح من تايد امو ورح زي تصوم زي يعني تشبه اليمين زي افتينا يمين اتيو الشبه اللي هو نزري خلص نابتي يمين سلازي مثل حجي وي ورحي يصوم حجي ويتا اي شيء زنيتا يقبر يكالن يعني مريصو كفارة اليمين يقبر زي نيتا اطرح حدا حكمه فلتنا. قال الامام النووي رحمه الله تعالى امام النووي انت لم امام النووي بالمناسبة مذهبهم شافعي كفتم اركاننا شافعية محدث يمكن. طيب انتهي الإمام الشافعي حمله جمهور أصحابنا في نذر اللجاج تمام جمهور الشافعية بنذر اللجاج حسيب أمه بسبب هذا زي من رجعت واهبه مالتي. أما النوع الثاني والنذر وهو نذر المجازة مكافأة زبلنيتا أو طرخلته لعليكم تاريخهما فحكمه انتهي حكم أن المعلق عليه إذا وقع تي تعليق غير والنبري السند حردات كوينو كأنشف الله مريضه مثلا زحمومي تحويل لي بقي حريده صدق إيلو نيرو مخارب بخاء أحويوه مش نزر سلز قبري كون أحويوه لكن ربي أحويوه بس حويل وتحمومه ده قبريو وقدم غائبه الله زود سنين سنين يا أخوان سنين يا أخوان زود عند حر تراخيبنا عند حر مسئلنا عد تأتيلنا زحط له عدم زي كله نوح زجورت عديتاتهم كم إلى عند حرنية عند حردان أتي زدلي أتي تفي أذن برا ويجيش زد برا عند حر تملسوا وجب على الناظر إنجاز زي مثالي تيني زحمة من تحويو ويجيش تمت كالب كون خالي زي بس كم مثالي أو أنت راح كي تحزم على ده وجب على الناظر إنجاز ما قد
التزمه واجب كوينو إنجاز ما التزمه تي التزام زقبر النجر كقبر له لا يغنيه عن ذلك شيئا أبزح زحج عند حردا حمامي يحاول لك صدقيلو عند حردا أي شيء عند حردا هاتي نجر ترخيو حجي قديته تازنيته سايز قبر كم تناي نظر اللي جاجا يكونن انت زي قبر يبلع يستي زبح النجر يبلع تازنيته خقبر لو قديته نمنتاي دليل ذلك قول الله عز وجل وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم عهدنا يا رب لكم يتعهدناتكم أمالوا وقول النبي صلى الله عليه وسلم من نذر أن يطيع الله فليطيعه نربي خطايا إيلو زنزره نربي طايع رواه البخاري وأما النوع الثالث تسال سيت نوع نذر المطلق ذبلنين عن تبي وهو النذر المطلق وهو القسم الثاني من نذر التبرع فحكمه أنه يجب على الناذر تحقيق ما التزمه مطلقا حجي يتي مطلقي إن شاء الله لله علي أن أصوم الخميس لله علي أن أذهب إلى العمرة إلو مثلا خلاص زخاء اتزبوله مطلق أبز طعامه وأن يقبره مالتي دون أي تعليق على شيء أبز خونه وأن يقبره ودليل ذلك عموم الأدلة المتقدمة كفت حلف دليل إلا أن له إلا أن له إلا أن له أن يتأخر في الوفاء به ما لم يصل إلى زمن تغلب فيه على ظنه أنه لم يتمكن من الوفاء زي نذر المطلق إن شاء الله حمس كتصومي إن شاء الله خلاص زي كفتي يوم انتهي خقبر له لكن مو تسع وقت لابز طعمه قد نزاور حزي عمره زي كتبا يبلين لو مديده رصبح قد بشرط كقلطف له من أي فلتني عمرنا يا ربي مع سمتك تحمم قالي رخبك عذر خيمة كله تازنيتك يا تنزر زعتها تمال قد نحج قبرة قد نصبح قبرة تبهلنا لكن أب إذ رب زول نقر سلزخني انت يقاط مكاس لزي تفلت ما دام بنزراتها التفك تنزرها قبر ما بدي حرزي انت يقولون له شروط الناظر من يتي نزري زقبر سب انت شرط خمالة له يتي نذر زقبر انت شرط خمالة له النذر للنذر شروط من حيث هو نذر شرط له أي يقطع أي بقطع النذر عن أنواعه الثلاثة بزي قدس أي نوع من أنواع النذر يكون عند حرد نذر خوينه شرط له وتتلخص هذه الشروط فيما يلي أبز تحتي كم زنري أزلنا يتلخص أولا من حيث النذر التي نذر زقبر سب يشترط عليه ثلاث شروط التي نذر زقبر سب ثلاث شرط حمال له أولا فلا يكخون إلنا فلا يصح النذر من كافر نمنت قربات سلزخنا طاعة سلزخنا كافر بطاعة زؤت نقر يقولون لأن الكافر ليس أهلا لاكتساب القربات طعنا مقبار بقوع يكون كافر إذ لا يصح منه ما دام كافرا ولا طاعة تقبر والله مسحهم اللي تصوم ذو الأخير ما شاء الله ويسرحتني أبقى الله كل سوك تصوم وصوم تتصوم لكن أصلي ما يبلت أي تقماني ولا قبل يكون طيب
إن شاء الله صدقة خوت إلى انت يفلتوا صدقة أفتي بأناتا قرآن زفلتا صدقة زفلتا اللو أنا حواتنا. طيب زيادة عند سلام عبين عند شرام في الزخنة ولا الزرار بأن إسلام ولا حد نجارات إن إسلام، لكن للأسف عند أب إسلامنا زيادة نزرناتهم قبل يكون منتي أهل للطاعة يكون سال كالأي التكليف كذلك مكلف كنا دائما التكليف كنا مكلنا يعني عاقل بالغ مالتنا ما قدام زي بصحن عقل زلون زي بالغ قسب مكلف يكون عقل زي بقولوا نمنتا يكلف زي كلف يكون أنا مالتي. ولا يصح النذر من الصبي والمجنون لأن كل منهما ليس أهلا للالتزام، ومهما ألزم كل واحد منهما نفسه قربة نحر عقله خفيف كوينه والله خمسة قبري ولا خمسة قبري ولا أي حساب لناته أو أوجبها على نفسه عيد حنا يتحزلوا زي عقل يبلون سلزي ولا حنت فإنها لا تصبح بذلك واجبة عليه بسبب نذرناته واجب يكون لأنه ليس أهلا لذلك لكونه غير مكلف شرعا شرعي أي قد دون سبزي قدد عقلي يقولون شيء اشتي كان يشتي. ثالثي شرطي الاختيار بمرجحة خون فلا يصح النذر من المكره أقددهم كبزخ قبريل كان يتلمو قال أتو أمزخ قبريل خلاص قال أتو لقوله صلى الله عليه وسلم وقع رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه، يعني بمر الساعة بجيجا ويكا بتجددوا زقبر نجر وذنبي يحسب رفع القلم أي ودع عنهم حكم ذلك وما ينتج عنه تي نجرتي أي كونني ولا تنتجاناتون أتوا يكون النمتي بزي ديليك وتجاور نجر سلزخوني. طيب زي حدلنا أولا لنا ثانيا قال أي شرطي أول ثلاثة نقرئنا لا أول شرطي الإسلام تنزل زقبر سب مالجي أسلامي كخون عاقل بالغ كخون كذلك بدليته خبلو تجدده حكون لنا قال أي من حيث المنظور تي نزر تقور لنا يزل خنا قرمان تي نزر تقور له يزل خنا قر خلنا ده عندك وين عصرت 4 كده ده قال لنا إن شاء الله عصرت 4 نشتكي نكت لا ينودوا أني ناس. طيب ثانيا من حيث المنظور ويشترط فيه شرطان الشرطان التاليان أن يكون المنظور قربة تي نزر تقول له زلخ نقر طاعتك خون فلا نزر في المباحات المباح نزر يلا والله درهم بلعي والله شروح بلعي إذا انت يمت ولا حنت أبزو أتوا يكون مباحات ذي إذا خدني إذا خرجت إذا مباح يو أب طاعت زاتو نقر سلزي كونه أب قربا زخون نقر نزر تقبر وهي الأمور التي لا يترتب على فعلها أو تركها ثواب أو عقاب. ما شاء الله الحين إذا تخدينك ما شاء الله تصبح غدا تخدينك أجر لك إذا تخدينك ذنب لك زبها النجر المباحات يزيد سلزي أب طاعة زي أتنجر أب قربات زي أتنجر نزر أخت قبر له أي تخليني فمال. فلو نذر فعل مباح أو تركه كأكل ونوم لم يلزمه الفعل والله أي بلعني له أي بلعني النذر غير دحين حجي
حملي بلعني له نذر غير بلعي تبلع ولا حنتي بزي زقت لي تدلي خابلا تدلي خاقرفو زي ولا حنتي يقولون أب تعد زقت تعا يكونن زي حملي مبلع تعا يكون ها أب تعا زقت نجر نزرف تقبروا لي تخليني كابين فلت زي دليل ذلك ما رواه البخاري إمام بخاري زوريو انتايلهم عن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس تايلهم قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب الرسول صلى الله عليه وسلم حدا معتي خطبة قبر نيرهم إذ هو برجل قائم أتي ترى سباي كافتي جماعة رح يقولوا أبتصحي تطويل رئم رسول صلى الله عليه وسلم فسأل عنه انت هو إذ تصحي تطويل ذلين فقالوا أبو إسرائيل زد أبو إسرائيل يا رسول الله طيب انتيو نذر أن يقوم ولا يقعد نزر غيره انتي نزر غيره كفا يبليني بجكات طويل انتي قدش ولا يستزل أيتصللني خايل أتصحي ولا يتكلم أي زاربيني خايل حجي مزراب مباحيو مثلال ابتلال مخانة بصحي مخانة كله مباح ولا حنتي أب تعزأت نقرأ يكون ويصوم له كذلك كتصومي له كندي نقري له تطوك بليه كوفاي بالنيلو أي تسللني له نفس عزب على ولا يتكلم أي زاربني له كتصومي له كندي يجيرو 4 نقر فقال النبي صلى الله عليه وسلم مروه إلهم فليتكلم يزارب وليستظل يطلل يطلل وليتم صومه يمال حجير أخم كابزة تردينا إتو مباحناتو خلاص نزر ولا يقبر خلاص قرفو يطلل أم مباحت نزر سلزيلة يطلل يزارب كوفي بال لكن تي نزر زقبر رابعيتي من القربات لزخنت صيام سلزخنت تصوموا جن يملا أيهيلهم كابزة تردينا مباحت نزر يبولون قربات نزر له زي حادث وكذلك لا نزر في المحرمات حرام كقبري لك ها نذري لن كالقتل والزنا كذني كقتل لك نذري لن ولا في المكروهات أبصلوا زخنا نجر نذري لن كأن نذر أن يترك السنن وسنن الرواتب مثلا نذر غيره فردين تزي كوينه سنة زبها النجر أي سجدني الزربازي قل كليو سنة مقداف مكروهي مثلا زي لأن فعل المحرم حرام مقبار أو المكروه ليس مما يبتغى به وجه الله عز وجل نزري قرباتنا لنا أو رب زغربك كان قريل حرام مقبار وي مكروه مقبار أو رب زغرب سلزيكوني نزري أتوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذر في معصية الله أما عصيانا يا ربي نزري لنا رواه مسلم طيب وروى البخاري عن عائشة رضي الله عنها زحلف النائب ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه معصيه قبريل ونذر زقبره معصيه أي قبر زي حادة كافت شروط ناي منظوري قال أيتي شرطي ألا يكون المنظور من الواجبات العينية ابتداء تفردي ألنا فردي معين يعني كتقورز قبأك فرد عين فردي مش هبكلتين أنا مقوله فرد عين وفرد كفاية زبها لنا فرد عين عند حركوين ونذري أي أتوني كتصوم فرد خايو وولادها خطايع فرد خايو
اتي فردي عين زخونه نعخا قلبنا سبيتخا واجب كايو فرد عين زخونه نجر نزري اياتون انا نزر غير سبيتي قلب هذا فرد خاص لزخونه اذا نزري اتون النذر في القربات مباح زنبره وي فرد كفايه زنبره نزر التجبرك ممكن فرد عين يعني نعخا زملت كنعخا بفلاي فرد ربي زجبر الكانجر نزر تجبر له اي فكدني ولا وانا يتكمني فلو نذر ان يصلي صلاه الظهر كسجد له نزر التجبر او ان يخرج زكاه ماله زكاه كوتيله نزر التجبر كان ذلك نذر باطلا كان ذلك النذر باطلا كم ذا عينة نذر باطل إذ ليس له من أثر جديد على المنذور والحنت أثر يقول له نذرك أنت أيو مباح زي سنة زنبري وي يعني واجب زي نجر وي واجب زي نبر نجر وي فردي كفاية زي نبر نجر فرد عين يقور الكسر زخني نت فرد عين كتقوره خلاص الذي تقل إذا باطل ومالك طيب لكونه واجبا في حق الناذر ابتداء دون حاجة إلى النذر أصل من أصل فردي انتهي نذر دلي وزي فلا يعني الإجابة والحنت فلا معنى للإجابة ناب نفسها وتقوره خلاص أي دلني مالك معنى يقولون وخرج بالواجبات العينية الواجبات الكفائية واجبات قلت عين سلزق قلت عين سلزق أنا تي عينية خلاص أتوني واجب يعني كفاية زنبرة يجوز النذر بها بقو نذر تقبر جائز يو كما لو نذر الصلاة على جنازة صلاة الجنازة مسكر حجي فردي كفاية لو حدث بويتو رب رحمه جاما أوزلو سجد ملو أتي زي ما تي نمن تايزي سجد كالو أي بحالدي لكن سجد له تسايلو كلها أنا ذنب لنا مالتي حجيقن نفسه نذر غير إن شاء الله ها زي صومنزي خلاص صلاة الجنازة يحلف إن سجد له نذر غيره إن شاء الله يبلنزي إن شاء الله تأتي قال إذا ربح متي معلش نذر غيره ها صلاة الجنازة سجد إلو نذر غيره حجتها صلاة الجنازة نوعه قديته هنا تحج كاب فردي كفاية ناب فرد عين تحويله انت قد شو نفسه أشقيره أو تعلم علم مما يجب على المسلمين تعلمه على سبيل الكفاية كالطب والصناعة مثلا حجي علم الشرعي بقدر واجباتك فرد عيني قلنا أسلام دولي وعلم له نحن بزعد لنا حكيم يدلي لنا مهندس يدلي لنا سلزوخاني فردي كفاية نحرد حكيم سيئنا كلها نتحد نمنتهي زي تعلمون نستنازح حكمالنا ندحر زي بلنا كلها نتحد كابدك نستناون ندك نازح حكمالنا نعلم حجي حدا سبيله أبز عندنا ناس يا أخي حكيم اللي مهندس اللي طقم اللي فردي كفاية زي قديت يكون خلاص أنا حجي تبكم مهاري خلاص نحواتي بعلي إذا حكم كذا عدنا خدنا لا عد خدنا نحكم لازم أبزي أزلنا إن شاء الله أنا حكيم خوني له نيتو زي نزرق فتسمان له ها نمنتي زي فردي نبرنا حجي قديت أخوينا التمام من جهة الشرع رئينا كذلك وذلك لأن النذر يخرج هذا المنظور من مستوى فرد الكفاء إلى فرد العين في حق الناذر فرد كفاية أنا فرد عين تحول مالتيو عبز مسألة درسي الآثار المترتبة على النذر الصحيح التنذر الصحيح عند حكينه انتهيتي صعبين نسوز أخذت له أو أثار ناتو عبز مسألة درسي خنرينا نمنتهي حجد حجميرنا كن الشاغلين هنود يكونن صبو غيرنا هنقر يكونن مالتي وجزاكم الله خير
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بدحريقو مسودعنا دحرز كتاب الصيد هدين كناتينا. اللهم فقهنا في الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك